صقور ليبيا. عندما أجبر القذافي أخطر طائرات التجسس الأمريكية على الهرب. أعلنت الحكومة الليبية مطلع العام 1973 مياه خليج السدرة الواقعة بين مدينة بنغازي شرقاً ومصراتة غرباً مياهاً إقليمية تخضع للسيطرة الليبية. كما كل الأراضي الليبية، رفضت الولايات المتحدة الأمريكية هذا الإعلان دون دول العالم الأخرى، متذرعة بأن ليبيا لا تملك مقومات السيطرة على هذا الخليج الكبير، ما تسبب في وقوع نزاع مسلح بين البلدين في عام 1981، واستمرت التوترات والمناوشات في المنطقة حتى بداية تسعينيات القرن الماضي. خلال تلك السنوات عززت الولايات المتحدة أسطولها المتواجد في البحر الأبيض المتوسط، ودارت عدة مواجهات أسفرت عن خسائر لكلا الطرفين، ما دفع بالولايات المتحدة في أكتوبر من عام 1985 لإرسال طائرة بلاك بيرد 71 SR، أخطر طائرة تجسسية حول العالم في ذلك الوقت، لرصد مواقع ومعسكرات الجيش الليبي وتجميع بنك أهداف عسكرية، لكنها قوبلت باعتراض الليبي كاد أن يودي بتلك الأسطورة الجوية إلى الهاوية. ما هي طائرة بلاك بيرد؟ تتمتع طائرة بلاك بيرد أو الطائر الأسود بمميزات عدة لم تتمكن أي طائرة من تحقيقها حتى يومنا هذا، فهي قادرة على التحليق بارتفاع 25 كيلومتر وبسرعة 3.3 ماخ، أي ما يعادل 3700 كيلومترا في الساعة، إضافة لقدرتها على التحليق لنحو 30 ساعة متواصلة والتزود بالوقود من الجو، أي أنها أسرع من جميع الصواريخ المضادة للطائرات حتى العام 2004. جسم الطائرة البالغ طوله 32.5 متر وبعرض 17 متر، مصنع بالكامل من مادة التيتانيوم لتحمل الضغط الجوي الزائد والحرارة المرتفعة الناتجة عن تحليق الطائرة في طبقات الجو العليا. أما عن تجهيزاتها التجسسية فما يعرف عنها أنها مزودة بكاميرات فوتوغرافية عالية الدقة لوروب، قادرة على التقاط صور حتى لأرقام المركبات الأرضية، إضافة لكاميرات الأشعة تحت الحمراء والكاميرات الحرارية ومستشعرات الكشف عن التحصينات التحت أرضية وأنظمة الرادار الجوية والبحرية، في حين لا تزال العديد من أنظمة الطائرة الميكانيكية والتقنية محفوفة بالسرية في أروقة البنتاغون والقسم الأمني في شركة لوكهيد مارتن المصنعة لها، لكن ما يجزم قوله إنها كانت تكنولوجيا حرب سابقة لعصرها. عملية الاعتراض. في 5 أكتوبر من عام 1985 رصدت منظومات الرادار الجوي طائرة معادية مجهولة الهوية دخلت الأجواء الليبية، وكانت تظهر بشكل متقطع على شاشات الرادار، مما دفع بوحدات الدفاع الجوي لإعلان حالة الطوارئ وتشغيل صافرات الإنذار في المطارات والمرافق العسكرية الواقعة ضمن القطاع الجوي الذي تحلق به الطائرة. كان العميد الطيار مسعود مختار الأورفلي أحد الطيارين المكلفين بدور الجاهزية في السرب 1055 المتمركز بقاعدة معتيقة الجوية في ذلك الوقت، وبالتزامن مع دور صافرات الإنذار في القاعدة قاد الطيار الأورفلي تشكيلا ثنائيا من مقاتلة ميج 25 PD المتطورة برفقة زميله الملازم محسن ساح، وعلى الفور أقلع باتجاه الهدف الذي توجههم إليه غرفة التوجيه والرصد الأرضي، والتي طلبنا منهما التسلق إلى ارتفاع 14 كيلومتر واختراق حاجز الصوت في اتجاه الشمال الشرقي لمدينة طرابلس، ذلك لمجاراة سرعة وارتفاع الهدف الذي كان لا يزال مجهولا بالنسبة إلى قائد التشكيلة وزميله. وخلال عملية التتبع بدأت المسافة تتناقص بين تشكيل ميج 25 وطائرة التجسس 71 SR من مسافة 80 كيلومتر إلى أن وصلت إلى 20 كيلومتر، حينها ظهر الهدف على رادار طائرة العقيد الأورفلي، والذي قام على الفور بالقبض الراداري عليها وفتح أزرار صواريخ جوجو والاقتراب منها لمسافة تحقيق الهدف.
أدرك طاقم الطائرة الأمريكية عبر أجهزة الطائرة المتطورة أنهم في مرمى نيران الطائرة الليبية، وعلى الفور بدأوا بالارتفاع أكثر مع زيادة سرعة الطائرة. في تلك اللحظة كانت المسافة الفاصلة بينهم وبين الطائرة الليبية التي تطاردهم هي 5 كيلومترات فقط. ولسوء الحظ فإن الطيار الليبي الأورفلي كان غير مجهزا بالبدلية الفضائية وأجهزة التنفس التي تساعده على التحليق في هذا الارتفاع، كما أن الوقود المتبقي في طائرته لا يسمح بمواصلة المهمة، بالإضافة لأن مسار الطائرة التجسسية كان باتجاه مغادرة الأجواء الليبية. هذه المعطيات كانت أيضا ضمن حسابات غرفة التوجيه والرصد الأرضي التي أعطته الأوامر بالكف عن المطاردة والعودة للقاعدة. كان الأورفلي قد أبلغ القاعدة الأرضية بهوية الطائرة المعادية أثناء مطاردته لها، لكن كادر القاعدة شكك في معلومات العقيد الأورفلي، حيث من غير الممكن أن تظهر طائرة التجسس 71 سار على شاشات الرادار الليبية، بناء على الدعاية الأمريكية التي جعلت من الطائرة فزاعة لأعداء الولايات المتحدة، وقد روجت لها بأنها الطائرة الأسرع والأحدث والأكثر تطوراً والمحجوبة عن الرادارات والقادرة على اختراق أي منطقة وتأدية المهام التجسسية دون أن تتم ملاحظتها. وعند مراجعة تسجيلات الكاميرا المثبتة في هيكل طائرة ميغ 25 تبين فعلا أن ما تمت مطاردته هي الطائرة بلاك بيرد، والتي أجبرت على الهرب قبل أن تبدأ مهمتها حتى. وعلى الرغم من أن ثوان قليلة حالت دون إسقاطها وكسر شوكة الولايات المتحدة، إلا أن هذه الحادثة والتي جرت في ظروف غير متكافئة تعتبر نصرا ليبيا عجزت عن تحقيقه دول عظمى في ذلك الوقت كالاتحاد السوفيتي والصين ودول أوروبا الشرقية. كما أن هذا الانتصار يعد انتقاما عربيا من الولايات المتحدة التي أرسلت ذات الطائرة في مهمة تجسسية إبان حرب أكتوبر ضد إسرائيل، والتي نجحت في كشف ثغرة الدفرسوار على الجبهة المصرية، والتي أدت لتغيير مسار الحرب وانتقال استراتيجية الجيش المصري من حالة الهجوم إلى حالة الدفاع. النتائج: تمكنت ليبيا خلال النزاع على خليج سدرة من الحفاظ على أجوائها من أي خروقات أمريكية، لما أبداه الطيارون الليبيون من مهارة وخبرة تنفيذ المهام الموكلة إليهم، وعلى وجه الخصوص مهام الاعتراض والتأمين الجوي. وما بعد تلك المطاردة ليس كما قبله، فقد باتت المواقع العسكرية الليبية والمواقع الأمنية في مأمن من كشف قدراتها وتجهيزاتها وعتادها للعدو. كما أن الولايات المتحدة أدركت حجم القوة الليبية المسخرة للدفاع عن النفس، وهو ما أجبر الأسطول الأمريكي في البحر المتوسط على وقف التحرشات والاقتراب من الشواطئ والمرافئ الليبية، ولاحقا القبول بالحلول التي طرحتها ليبيا. وأنت عزيزي المشاهد، هل كنت تعلم بحجم القوة الليبية سابقا؟ وهل لديك تصور عن الواقع العسكري في ليبيا اليوم؟ لا تنسى مشاركتنا رأيك في مكان التعليقات. نراك في الفيديو القادم. إلى اللقاء.